كتبت هذه القصيدة بفضل الله منذ أيام، وسميتها حوار مع كورونا، نسأل الله العفو والعافية. سألت العاصف العاتي كورونا، أيا من حار فيه العاقلون، أحق أنت أم وهم كذوب أشاعك في الهواء الكاذبون؟ فصاح بغضبة أو ما تراني، فقلت ولا يراك الناظرون، عيون الخلق ليس تراك حقا، فكيف ملأت بالهول العيون؟ أرى جرثومة صغرت ودقت، تصاغر دونها المتعاظمون. نشرت الرعب أرهبت البرايا، وزلزلت المعاقل والحصون. نزلت بلية تجتاح أرضي، منانا بعدها أمست منونا. لقد فرقت بين الناس حتى بكى الآباء واعتزل البنون. برعبك في مساكننا اختفينا، وفي حجراتها متربصونا. فقال حبستكم كي تستفيقوا، عساكم تذكرون فتشكرون. أجب ما أنت؟ قال أنا امتحان، ولن يجتازني المستكبرون. وطاعون وقعت بكل أرض، فيا فرار أين ستهربون؟ وقعت بأمر خلاق قدير، فأين المنكرون الملحدون؟ نزلت على الشيوعيين نارا، لإخمادي إلى من يجأرون. أنا الإنذار من ربي إليكم، بكل لغاتكم لو تفقهون. أنا صوت النذير أضج فيكم، أصخ قلوب من لا يسمعون. أهين شراذما عبدت عبيدا، وبالله المهيمن يكفرون. أراكم تحت قصف اليوم صرعى، ومرضى والبقية خائفون. دخلت قصور أرباب المعالي، فهم بين المخابئ سافلون. وذكرت الطغاة عذاب يوم عقيم، فانبروا يتعقمون. أذل أشدكم بأسا ببأسي، وأقواكم أمامي عاجزون. على الطليان والأسبان مني قذائف تحتها يتساقطون. رفعت بأرض أندلس وروما أذانا لم يكونوا يأذنون. أذانا فوق أندلس يداوي، أثرت به الشجون سل القرون. بنو صهيون دوخهم صياحي، بأي جدار وهم يحتمون؟
وشر طغاة أهل الأرض يهذي. ألا صلوا لنا يا مسلمون، فذق من صفقة الغدار ويلا، فمكسورون أنتم خاسرون. وأين جيوشكم خارت قواها، وطياراتكم والطائرون، وما الصاروخ يعبر كل قطر، كفى عبثا فنحن السابقون. وأين علوم أهل الأرض قل لي، وأين الطب والمتطببون؟ أما في أرضك الكبرى لقاح يقاومني، فأين البارعون؟ وأين السادة الزعماء خابت مزاعمهم وما يتزعمون؟ لقد شلوا البلاد وأغلقوها، فتاها الذاهبون العائدون. غدت أسواقكم بورا كسادا، وضاع البائعون المشترون، وأفلست البنوك فليس يربو رباكم أيها المتخبطون. مشى فيكم وليس بها شفاء، يعاني من أذاها البائسون. مشى فيكم وليس بها شفاء، يعاني من أذاها البائسون. بها الأقوام أكوام، فمن ذا يمرضهم وأنتم ممرضون؟ محابسكم تموج بأبرياء، لذا صارت أراضيكم سجونا. محابسكم تموج بأبرياء، لذا صارت أراضيكم سجونا. خوت أعراسكم منكم، وزادت جنائزكم، وزاد النائحون. مدارسكم خالت من دارسيكم، مصانعكم جفاها العاملون. مساجدكم شكت من طول هجر، وغاب الراكعون الساجدون. مساجدكم شكت من طول هجر، وغاب الراكعون الساجدون. وكنت أظنكم قبل انتشاري إلى الصلوات فيها تفزعون. فلا جمع تقام ولا صلاة على أنوارها تتجمعون. وحي على الصلاة، وحي على الصلاة بكت عليها مآذنكم وناح الخاشعون. فصلوا في رحالكم انكماشا، صلوا في بيوتكم، لا حول ولا قوة إلا بالله، صلوا في بيوتكم. أول مرة في حياتي هذه. وخوفا علكم تتواضعون، وتخلى روضة المختار منكم، ويحرم من جناها القاطفون.
وتخلى روضة المختار منكم، ويحرم من جنى القاطفون، وكعبتكم على القصاد تبكي، ويطرد عن حماها الطائفون، وكعبتكم على القصاد تبكي، ويطرد عن حماها الطائفون، دموع الناس نحو البيت تجري بنار حنينهم يتحرقون، سلوا الطاعون كيف يزور بيتا حماه الله لو تتدبرون، إذا طهرتم البيت احتياطا فنعم الفعل أنتم فاعلون، ولا تنسوا من التطهير أرضا غزاها الفاسقون الماجنون، أترتع راقصات السوء فيها، فأين الصالحون المصلحون؟ فقلت حرمتنا من كل شيء، فقال بما كسبتم تحرمون، فقلت حرمتنا من كل شيء، فقال بما كسبتم تحرمون، فقلت كفاك يا طاعون وارحل، تكاثر من أذاك الراحلون، لقد لعنتك ألسنة حداد، فقال تأدبوا لا تلعنونا، ألست ترى المسارح والملاهي قلاها الراقصون التافهون، ألست ترى المقاهي ليس فيها دخان ما هناك مدخنون، ألست ترى السكارى قد أفاقوا وللخمر الخبيثة يسكبون، وسافرة تفتش عن نقاب ولم يك وجهها يوما مصونا، شبابك والبنات بهم حياء فليس إذا التقوا يتصافحون، وأرباب الغرام الزور تابوا فلا قبل ولا يتعانقون، وأصحاب المسلسل والأغاني عن الفن الرخيص مسلسلون، ممثلهم من المثلات يخشى، وكيف عن المعازف يعزفون، نواديهم وليس بها مناد، ملاعبهم وراح اللاعبون، فوا أسفاه وا أسفاه فوا أسفاه من عدوى يخافوا، ومكر الله ربك يأمنون، وتسمع لا مساس، وكان هذا عقاب السامري لو يذكرون، فقلت كفاك يا طاعون وارحل، فكم يهفو لزمزم ظامئون، فقلت كفاك يا فيروس وارحل، فكم يهفو لزمزم ظامئون،
فقال ألم تكن فيكم شفاء فأين الشاربون الصادقون تراها الأعرض الرحمن عنكم فأكثركم جفاة معرضون تراها الأعرض الرحمن عنكم فأكثركم جفاة معرضون فقلت كفاك وامضي لقد تأذى بك الفقراء والمستضعفون فقال وهل رحمتم أهل ضعف متى كنتم عليهم تشفقون هي الأزمات تظهر كل شأم وفيها يرحم المتراحمون فقلت ارفق بشيخ أو عجوز فذي رعشاتهم تخفي شجونا فقال بل ارفقوا أنتم جميعا فقال بل ارفقوا أنتم جميعا بأنفسكم فأنتم جائرون ببعض ذنوبكم يفشو وباء ولستم بالكثير تؤاخذون ظننت الناس يكسرهم بلاء ولكن خيبوا تلك الظنون ظننت الناس يكسرهم بلاء ولكن خيبوا تلك الظنون فقوم في المتاهة لم يبالوا وقوم يضحكون ويسخرون نفاق البعض أشنع من وبائي فهم في ريبهم يترددون لقد خانوا فأعقبهم نفاقا بما نقضوا وكانوا يكذبون ألم يكن البلاء بأمر ربي فما للناس لا يتضرعون ألم يكن البلاء بأمر ربي فما للناس لا يتضرعون ويستجدون مخلوقا حقيرا وهم عن نور خالقهم عمونا هو المتكبر الجبار حقا له يتضعضع المتكبرون لقد لقنت أهل البغي درسا هل ارتدع البغاة الظالمون إذا أقلعت عنكم هل تراكم عن العصيان حقا تقلعون إذا أقلعت عنكم هل تراكم عن العصيان حقا تقلعون ألا فابكوا وتوبوا واستكينوا ألا فابكوا وتوبوا واستكينوا أنيبوا أيها المتباعدون فقلت ستنجلي الظلمات حتما ويشرق درب من يتبصرون فقلت ستنجلي الظلمات حتما ويشرق
درب من يتبصرون. إذا وقع المصاب نقول إنا إلى رب البرية راجعون. وأفلس كل خوار جزوع وفاز المؤمنون الصابرون. إذا وقع المصاب نقول إنا إلى رب البرية راجعون. وأفلس كل خوار جزوع وفاز المؤمنون الصابرون. سترحل أيها الفيروس حتما ويأمن من أذاك الخائفون. سترحل أيها الفيروس حتما ويأمن من أذاك الخائفون. فذكر الله رب العرش حصن تحصن في حماه الذاكرون. مع اسم الله ليس يضر شيء فباسم الله تكشف يا كورونا. فذكر الله رب العرش حصن تحصن في حماه الذاكرون. مع اسم الله ليس يضر شيء فباسم الله تكشف يا كورونا. ومهما اشتد منك الخوف إنا على رب العلا متوكلون. وأهل الله لا خوف عليهم من العدوى ولا هم يحزنون. لنا من سيء الأسقام حرز فنحن بربنا متعوذون. لنا من سيء الأسقام حرز فنحن بربنا متعوذون. بتوبتنا ستنزاح البلايا فيا غفار إنا تائبون. بتوبتنا ستنزاح البلايا فيا غفار إنا تائبون. رجونا منك عافية وعفوا ولست ترد من يتوسلون. رجونا منك عافية وعفوا ولست ترد من يتوسلون. ووحدك أنت شافينا فعجل شفاء المبتلين فيبرؤونا. ووحدك أنت شافينا فعجل شفاء المبتلين فيبرؤونا. وفرج يا إله الكون عنا فنحن عبادك المستغفرون. وفرج يا إله الكون عنا فنحن عبيدك المستغفرون. وفرج يا إله الكون عنا فنحن عبيدك المستغفرون.